السلام عليكم حبايبي، بناتي، ولدي، شلونكم؟ صحتكم، احوالكم؟ ان شاء الله بألف خير وصحة وسلامة. عيوني بناتي، اليوم رحنا اشترينا ملابس للجهال مال المدرسة. هسه اول شي خلي اراويكم، هاي كلها طبعا شتوية، باعوا كلها ملابس شتوية. باعوا هذا البدي، باعوا هذا البدي، هذا يعني شكلين ابيض ونيلي، باعوا كأنه قميص وتيشيرت، باعوا كلش حلو فصاله. هاي ب10,000. هذا اللي صوفي بعد ما مشتريته اردان، قلت الدنيا حارة. باعوا هذا الصوفي، وهذا هم نص اردان العبودي. باعوا بناتي هاي ب8 وهذه ب10. هاي أول حاجة. هاي الصداري مال البنات، هاي مال غزل، ما شاء الله كبروا، هاش كبرها. هاي مال غزل، هاي ب20,000. باع بنات أعطيكم الأسعار حتى تعرفون الأسعار. باعوا يلا، هاي راويتكم اياها. هسه مال عسل، هسه مال عسل هاي ب30. باعوا هاي مال عسل، طبعا ام ال20 احلى من ام ال30 لانه كبيرة. باعوا كبيرة، كلش كبيرة. هسه نشوف تكرمون هاي الحذاء العسوله. باعوا هيجي لزقه احسن، شكله كلش حلو، كلش حلو احسن. هم يقعدون من الصبح يضوجون، تعال شدوا قيطان احسن. هسه الجنطه، هاي الجنطه الغزل. باعوا بناتي هاي الجنطه مال غزل، باعوا ايش قد حلوة، باعوا كلش حلو. باعوا بنات اراويكم هاي مال جنة، حتى الجنة اشترينا لها هاي الجنطه مال جنة. طبعا جنة مو بالمدرسة لان هي بعدها صغيرة، عمرها 3 سنين، فاشترينا لها ويا خواتها اشترينا لها جنطه. هاي الجنطه ليش اخذناها؟ 8.5. هاي ب8، حتى ال500 ماكو، ما يقبل ينقص، يقول هاي اسعارنا ثابتة. باعوا ايش قد حلوة. اشترينا لها الجنة ويا خواتها. اي، وهاي مال عسوله. باعوا هاي مال عسوله. طبعا هاي الغراض كلها الجهال اخوي. اي هاي على 15، هاي ب15 وهاي هم ب15. هاي جهال تامر عيني عسل وغزل. هسه بعد هاي الجنطة، هذا العبودي، هاي الجنطة العبودي، وهاي الجنطة الصوفي. باعوا هاي ب10 وهاي هم ب10، هاي على 10. هسه نشوف هاي تيشيرتات مال البنات. باعوا هاي تيشيرت، هاي ب12,000. باعوا بس شلون قماش تخبل. هاي ب15 مال عسل قميص، كلش حلوة. هسه بعد شنو؟ وهاي ساعات، يردون ساعات، جبنا لهم ساعات، كل من ساعة. هاي ساعة واحدة ب5. باعوا هاي واحدة ب5. هاي العسل والغزل. اي ثنتين. نشوف بعد هاي شنو. هاي ستريجات من البنات بالمدرسة. وهاي الستريج باعوا، ام عبودي قالت ما لازم، قلت لها لا هاي هسه نشتريها ونخلص. باعوا كلش حلوات. اي هاي وحدة ب5. باعوا حلوات. شوف بعد، وهاي بنطلون الجنة، باعوا ام الحزام، باعوا كلش حلوة. حلو. هاي ب15. باعوا ايش قدوتها. هاي ب15. بعد ذني مال جنة. هسه نراويكم ملابس جنة. هاي مال جنة. هذا اول تراكسود. باعوا هذا البدي، هاي البيجامة باعوا. حلو. كلش حلو. هاي وحدة وهاي الثانية. من اوقات شوي تبرد الدنيا، واحد بعد شي يودي للسوق، احنا رايحين فد نوم. باعوا هاي وهاي البيجامة. هاي اثنين. هاي اللوخ وحدة ب5. اي هاي الثالثة. البودي هاي ما بيها كل شي. هاي البيجامة. هاي 3. هذا الرابع. هاي البيجامة مالته. طبعا هذا التراكسودات يفيدن يعني للصيف وللشتاء. اي مال بهاري، يعني من اوقات الدنيا باردة. هاي الخامس باعوا. هذا الخامس. هاي البيجامة. هاي البيجامة. هاي 5. واشتريت الجهال بتي، هم اشتريت لهم، هم نفس الحالة. اي باعوا هاي يعني نفس التراكسودات تقريبا. نفسها. اي اشتريت القمر. باعوا. لا هاي للصغيرة، هاي التاج. هاي للصغيرة اشتريت لها. باعوا هاي شقد حلوة. هاي التاج. يما ذوقك كلش حلو. اي هاي التاج. الله يخليك لنا ان شاء الله يوم. باعوا هاي. هاي تراكسود همين الثاني. هذني التاج بنت اختي. اي هذني التاج. وهاي القمر. القمر واحد، كل واحد حتى لا تتخربط. هسه يقولون تاج وقمر، اسمعوا الاسماء الحلوة. أي. هاي كلها ماما مسميتهم. يعني مسميتهم. باعوا هذه هاي القمر. هاي البدي وهاي البيجامه. كلش حلوات. هاي انا اختاريته. اشتريت الجنة، قلت والله انا ما اشتري خطيه جهال بنتي. اي هاي ام عبود اشترت البتها. اي وانا اشتريت الجهال بنتي، ماكو فرق. باعوا هاي القموره. باعوا حلوات. هاي القمر. وذني التاج وذني الجنة. اي. اي. بس اوديها الجهال يفرحون شوية. حتى النونه ما نسيتها. حتى النونه. شنو اشتريتي اليوم؟ باع النونه جبت لها، كل ما اروح للسوق اجيب لها حاجة. باع جبت لها هاي دشداشه تخبط. الله شوف ايش قد حلوة. حزام بيها. باعوا باع ايش قد حلوة حبايبي. باعوا بيها حزام. يعني تقدر. اي كلش حلوة يوم والله. اي شكرا يمه، والله يحفظك ان شاء الله ويرزقك. بالعافية. باعي هاي باعوا 3/4 بيها كركش. باعوا كلش حلوة هاي دشداشه. هاي ب10، هاي دشداشه ب10. وهاي بدي هم جبت لها. وهاي البدي. هاي البدي ب5000. باعوا. اي كلش حلو. اي باعوا هاي ب5. اي. اي هاي النونه باعوا. هاي البنات العسل وغزل. شنو هاي؟ جواريبات. ها. اي هاي 2 ب5. هاي شنو هالغلا؟ كنا ناخذها ب1000 والله. وهسه هاي الوجبة الثانية من الغراض، اذنيت شلناهن، وهاي الوجبة الثانية. مع بنات اشكال اشكال جايبة لهم، والله قوة شلناهن. هاي كلها قرطاسية. هاي اليوم اشترياتنا، تعبنا هالقد ما اشترينا غراض. هاي كلها قرطاسية. طبعا امي من تروح للسوق عندها حساسية بوجهها، فما صار وجهها احمر، ايديها احمر، عندها حساسية من الشمس. اي والله. على مود الجهال رحت. شو اليوم أسوي؟ جابت الوجبة الثانية. اليوم وجبة ثانية. باعوا، هاي درزن، هاي يسموها درزن، هاي مساحة وهاي مقطاطة. باعوا هذني، هاي تلوين، هم أربعة: عسل وغزل وعبودي وصوفي، هم أربعة. باعوا، هاي مطارات، شوف المطارات، هم أربعة لأنه هم أربع جهات. هذا للولد، وهاي مال البنات، هاي مال البنات. هاي تلوين، هاي كلها تلوين ذني. والله العظيم بس القرطاسية اشتريناها ب75,000، هاي رخيصة. وهاي باع شقد حلوة، هم مقطاطة هم الساحة، هاي منا مقطاطة كلش حلوة، وهاي منا مساحة. هاي للبنات اشتريناهن، ذولاك جهال، ذولا كبار صف سادس. وذني محفظات، محفظة ذني، هاي مال الولد، شوفوا هاي مال الولد. ذني مال البنات، شوفوا شلون حلوات مال البنات. ذني دفاتر، هاي ام 100. والله العظيم اشتريت كل ذني الاصليات، كل الاصلية، يعني ما اشتريت من هذا العادي، كلها اصلية جبتها للجهة، كلها درازن جبتها، مع مال بنات ومال ولد. وهاي اللي شو اسمه دفتر رسم، هاي هم أربعة، اثنين مال بنات واثنين مال ولد. اي هاي دفتر رسم. هذني دفاتر ابو 200، هاي دفاتر ابو 200، اعوف شلون حلوات. هاي اثنين، هاي يسموها ام السيم، هاي كلها ب200. هاي 6، هاي ام السيم 6. اي هاي هذني محفظات، هاي وحدة ب3000، باعوا شلون حلوة، صار مثل الجنطة. اي شلون تنفتح، باعوا هاي بيها جلاتين، باعوا بنات هاي جلاتين بيها، يعني هاي هي محفظة، هي محفظة وبنفس الوقت تخلين بيها جلاتين، يعني كلش حلوة، حلوة، وهمين تصير جنطة مال جهال. اي باعوا شلون حلوة، شقد حلو، شوفوا كلش حلوة. هاي وحدة ب3000، إذا مو من هنا هاي من هنا، كلش حلوة. أنا اشتريت على مود محفظة، ما أدري منها بيها جلاتين. اي محفظة للأكل. اي هاي اللخ نفس الشيء. هاي اللون. حلوات. اي هاي كم وحدة جايبة يما؟ 4 جبت للجهال. باعوا شلون حلوات، كلش حلو. هسه نخليهن هنا حتى نراويكم بعد الغراض. هسه تكرمون هذا حذاء، هذا العبودي. هذا العبودي هاي ب15 اشتريناه. وهاي تيشيرتات العبودي والصوفي، هناك اشتريت لهم هواية. وهاي وجبة الثانية، باعوا شلون حلوات. هاي اثنين. وهاي بناطيل. هذا الصوفي ما شاء الله عباك مال رياجيل. ما شاء الله. عبودي راح للرابع، الله يحفظه ويحفظ جهالكم. يجي العيد، يجي المدارس، لازم اني اروح اشتري لهم. وهذا العبودي اشتريت الاثنين، كلش حلو. هاي البناطيل على 10. وهسه اراويكم الفانيلات. باعوا هذني كل فانيلتين ب5000، هذني باعوا مال الاطفال. اخذنا 4 فانيلات، هذا الصوفي 2 والعبودي 2، هاي 4. تكرمون هذا الحذاء مال صوفي، هذا الحذاء مال صوفي. هذني كلهن جواريبات. باعوا بعد قد جايبه جواريبات ماما. اي والله. هاي 4 ب5000 الجنة، وهاي 3 ب5 للبنات، هاي كبار. وهذني جواريبات كل 3 ب5، هاي العبودي والصوفي. وهاي مشترياتنا اليوم، ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، لا تنسونا باللايك والاشتراك، ومع السلامة عيوني.